الرويده دايرة بحال هكا ودير البوكسه وغادي تليفري. ما كيدوي مع السيد، كيرد الصرف ديالو. شو الرويده هابطة عندك؟ بزاف، اسكت. ها؟ لا لا، جايب لي ونسولوك على les packs، livreur professionnel. سير اخويا، اللي قال شنو عندك تما؟ شنو عندك les packs؟ عندها ثلاثة باكات 99 وسبعة fruits وخمسة طاق. سير على الله. وجبه، قول لي شحال من pack عندك دابا تليفرين؟ عندي ثلاثة ديال 99، جوج ديال 50 وخمسة طاق، سبعة fruits. اللهم بارك اخويا. يلا سي باش ما تعطلش على ال client. قول لي كيفاش اليوم عاوتاني، شنو ال programme ديال اليوم؟ ال programme ديال اليوم ان شاء الله فيه وجبة. déjà ليفريتي الصباح؟ oui. déjà. ها كنبداو تقريبا مع الوحدة. مع الوحده. اه، الوحدة، الوحدة ونص. كيكون les commandes طايحين. تبارك الله. شحال من commande اليوم ليفريتي في الصباح؟ شحال من pack؟ انا بشوف بغاو نسولوك على les packs حنا. سير قول لنا اخويا، شحال من commande ليفريتي؟ دابا حنا ديمارينا تقريبا مع ديك الوحدة ونص بحال هكاك، ودابا حاليا ساعة تقريبا ديك 3 و4. 3 و4، 3 و4 سيدي، 3 و4. ولكن شحال من pack ليفريتي اليوم في الصباح؟ وحاليا دابا واصلين خمسة les packs. خمسة les packs ديال خمسة les packs. 99. ديال 99 مدة ساعة ونص ديال الوقت. وديال 50؟ ديال 50 تقريبا شي ثلاثة. ثلاثة تما. اللهم بارك. مدة ساعة ونص ديال الوقت ومازال الخير، باقي يلاه بدينا النهار. راه ماشي كنبداو مع 9 ولا هذا. واكثر حاجة كتخلي les packs ديال 99 كيتباعوا على جات هي ال livraison. تحمق لي. ال livraison داكشي اللي في ال boîte. Double صاحبي. À part ال produit، à part المنتوج، التعامل. التعامل. كيفاش كتوصلوا ديك ال pack، كيفاش كيتسلم ديك ال pack. تي كتلعب واحد الدور كبير. صاحبي، علاش شي livreur ديال ايه كيدوي مع السيد، كيرد الصرف ديالو، واش فينا؟ لا عيد عليا. شوف اخوان، هذا ال livreur هذا اللي جا عنده يصيفط لينا privé، ضروري ضروري يصيفط لنا privé باش نحاولوا نريكلاميو كاع ال livreur. شو الرويده هابطة عندك؟ بزاف، اسكت. ها؟ لا لا. جايب لي. مالك الرويده كلشي بحال هكا؟ ولكن شوف شوف السكور، راني غادي دابا نقاد السكور. يا صاحبي، دابا واش بلاتي بلاتي. Oui خويا. واش الرويده دايرة بحال هكا؟ اه، الرويده دايرة بحال هكا. ودير البوكسه وغادي تليفري، ما فهمتش انا. ودابا غادي directement ان شاء الله هادي عندي livrer في حي انس، من تما نقضي الغرض ونهبط عاوتاني، حتى شي حاجة ما واقع. المشكل هي ما تخليش client يتسنى. حماق صاحبي، راه دابا pneu tubeless كيديك، ماشي بحال pneu ديال بريع. ولا لا لا. كاين ما يمكنش، واش هادي وغتليفري هادشي كله؟ ما يمكنش اصاحبي، والله ما يمكن. خويا نتايا بزاف اخويا، بزاف بزاف. هو produit حقيقي. على بركة الله. على بركة الله. اليوم الصبحية زينة اليوم، ها انتم كيحطوا ياك البضاعة كتحط.